السلام ورحمة الله. كيف الأحوال يا أخي؟ صحة. كيف أحوالك؟ إن شاء الله كويس يا أخي. الحمد لله. إن شاء الله تمام. الحمد لله والله. الشوال عمل كم؟ طيب الشوال عامل 350. آخر حاجة؟ آخر. والله. اها. ده ليه فحم ما مستعمل؟ مستعمل كيف؟ ها؟ مستعمل كيف؟ يعني ما مستعمل، يعني ما شدوا بيه قبل كده. شد بيه؟ البتاع ده مقفول يا اخونا، يشد بيه كيف؟ لا هذا ليه فحم ما بس يكون هناك ما بطقطق. ما يطقطق والله يا اخونا. انا شغال في المحل ده لي سنة، ما بعرف، ما في زول ثاني قال لي بيطقطق، ولا بعرف يطقطق كيف. فحمك بيطقطق ولا ما بيطقطق؟ يطقطق كيف يعني؟ لا ما انا خايف يكون مضروب. مضروب كيف يعني؟ انا ما داير لي شوالين. اها داير لي شوالين جدا. كويس، دارك تهاودني في السعر، اديني فحم ما بطقطق. ما يطقطق كيف يعني؟ ما فهمك انا كده. يعني ما مستعمل، ما ماكول، ما اكلوا به. طيب انا عبد الشيخ ما شايف انت الفحم ما ممكن يكون ماكول بيطقطق ولا ما بيطقطق؟ طيب كيف يا عبد الشيخ الفحم ده انا مقفول زي ده يطقطق، ده فحم طلع يطقطق كيف؟ فحم سناري؟ لا اللهم يعني انا بعرف انه بس يا حبيبي بيطقطق ولا ما بيطقطق؟ كيف يطقطق يا عبد الشيخ؟ كده افتح لي شوال ولعوا لي كده، شوف طلع لي حتة بسيط كده او بتطقطق ولا ما بتطقطق؟ اولع لك كيف يا عبد الشيخ؟ اديني حاجة بسيطة كده، خليه يشوف بتطقطق ولا ما بتطقطق يا زول. يطقطق كيف يا عبد الشيخ؟ يمكن بتطقطق، يمكن بتطقطق، يمكن بتطقطق، يمكن بتطقطق، افتح لك يمكن بتطقطق يا ود الشيخ، افتح لك انا انا يا ليه فحم ما بتطقطق؟ يا اخي طقطق كيف؟ انا عارفه يطقطق كيف، ده شنو بيطقطق؟ في فحم ما بتطقطق، انا ليه فحم ما بتطقطق؟ يلا ما يطقطق كيف يعني؟ ما يطقطق يعني ما يطقطق، ما يعمل طق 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 طق. الفحم ده فحم يعني ما يكون مستعمل، ما ماكول به، ما اكلوا به. ما اكلوا به كيف يا عبد الشيخ؟ يعني بالعقل كده ده ياكلوا به كيف؟ هو مربط شايفه كده ياكلوا به كيف؟ يا حبيبي هاي انت جاي تشتري ولا جاي؟ ذو البيع ولا ذو الكلام فارق؟ ده تتكلم معي فارغ، ده سمعني فارغ؟ سمعك فارغ كيف يا عبد الشيخ؟ فارغ، ده سمعني فارغ انت؟ يا عبد الشيخ انت جيت ده تشتري قلت لك الفحم ما مربط، يعني يكون شد بحل كيف؟ وريني بس سؤال، وريني بس يا اخي يمكن معمول بس معي قبل كده. سماعي هو شغال مقفلة ود الشيخ ده. يا اخي يمكن عملوا بس معي، دار اشتري يمكن عملوا به سمايه، مشوا به حاجة، عملوا به عزومة، اديني فحم ما بطقطق، كلامي واضح ما دار الاثنين لفوا دوران يعني. ود الشيخ الفحم ده انا بشتري منك بسعر، لكن انا عارف كيف بطقطق ولا ما بطقطق. وانا اسوي لك شنو سؤال؟ اسوي لك شنو؟ اديني فحم ما بطقطق. ما يطقطق انا اسوي شنو؟ لكن وريني انت بالعقل يا ود الشيخ، انا اسوي لك شنو؟ افكه يعني؟ فكوا استعمل وريني قدامك، احرقوا لي قول لي ده بقى ما بطقطق. يا ود الشيخ افكه لك يعني افكه ما بالعقل. انا على اللي قاعد من الصباح الشغل طاقة فيني، ما اشغل لي يا ود الشيخ. اشغل لك كيف يعني؟ اشغل لك شنو؟ اشغل لك يا اشغل لك شنو يعني يا صاحبي؟ اشغل لك شنو صاحبي؟ كيف يا اخي؟ ما هسه انا افتح لك شوال كامل عشان احرق لك. شوف بطقطق ولا بطقطق؟ ما يطقطق كيف يا ود الشيخ؟ بطقطق يمكن بطقطق. يا الله ما اشغل لي يا اخونا، ما اشغل لي حبيبي، ما بشغل لك يا اخي. مالك يا حبيبنا؟ في كاميرا، في كاميرا.